مقابلتي اليوم مع فنان قبل ما يكون مهندس معماري فقط، له تصاميم مشهورة بالكويت وعشاق القهوة يعرفونها. اليوم راح نسلط الضوء على أهم أعمال المعماري عزيز القطامي. أهلاً عزيز القطامي، شلونك؟ أنا اليوم عندك بالأتلية وحابين نعرف أكثر عن بداياتك وشلون عزيز القطامي بلش ومن وين تخرج وشنو سوى عشان يوصل وين هو واصل اليوم. هلا فيك فرح. بداياتي كانت في انتقالي حق نيويورك. درست بكالوريوس في جامعة اسمها برات انستيتوت في نيويورك، وكان بكالوريوس عمارة. وانتقلت بعدها إلى كولومبيا يونيفرسيتي، كملت ماجستير اسمه Science of Architectural Design. وبعدها انتقلت إلى الكويت، اشتغلت في مكتب مسافة ديزاينرز عند عبد الله الفيصل الصباح. وعبد الله من المعماريين المهمين في الكويت. أنا بالنسبة لي يعني الناس يمكن يعرفوا لنوتغ اللي على البحر، وأنا أحسه من أهم الناس اللي بنوا في الكويت. وبعدها انتقلت إلى زيورخ. أنا كنت عايش هناك وأنا صغير، اشتغلت في مكتب اسمه OOS Open Operating System، وسويت معاهم أول مشاريعي. وبعدها انتقلت مرة ثانية للكويت وأسست، صرت دايركتور أوف أتيليه عزيز القطامي. أي سنة؟ رجعت 2009 وبديت 2009-2010. فعزيز أنت درست عمارة صح. شو اللي خلاك تتوجه، خاصة أن مشاريعك المعروفة بقول لك بالكويت يعني آيكون بالكويت انتيريرز؟ صح. شو اللي خلاك شوية توخر عن ما وخرت؟ أكيد عندك مشاريع معمارية، بس ليش اتجهت حق الانتيرير؟ أنا بديت بسرعة، يعني شجحت موضوع أن أشتغل بمكتب مدة طويلة، ففكرت أن أخذ مساحات أصغر كنترولبل أكثر، تخليني يعني معرفة أكثر في طريقة الشغل، طريقة علاقتي مع المقاولين ومع الموجود بالكويت، وأتدرج منها. السبيسز حتى الحين لما الواحد يشوف أن كل ما لها السكيل يكبر. بدي من صغير. شو المشاريع اللي تشتغل عليها؟ هل هي تجارية ولا سكنية؟ أشتغل على الاثنين، بس أنا يشدني أكثر شيء المنتج، يعني شنو الشيء، وعلاقتي بالكلاينت. فإذا صار في كيمياء وصار في رغبة مني على أن هالمنتج إني أبرزه، أو إذا كان سينجل هاوسينج ولا على حسب البروجرام، إذا أنا انشديت له راح أروح له. بما أن تكلمنا عن العميل دور رئيسي بأي مشروع. أكيد. فشنو مواصفات العميل اللي عزيز يقول أنا أدري مع هالعميل راح يطلع لي مشروع بالشيء اللي أحبه ولا النتيجة اللي أحبها؟ يعني ممكن العميل أول شيء عارف شنو يبي، بس بنفس الوقت مو مسكر نفسه على البوسيبيليتيز، لأن المسألة عبارة عن ديسكشن، والكل مشروع في يعني ناخذه واحد. أنا أحسها. فإذا رحتي حق طبيب تعطينا نفسك، إذا رحتي حق معماري مفروض أنها يعني تروحون مع الديزاين، يعني أنتوا اخترتوه حسب الديزاين اللي هو مسويه، المفروض نكمل معه. بس بنفس الوقت أحب الشخص اللي عارف شنو يبي، اللي محدد شنو هوية المكان، يخليني أنا أدخل البروجرام بطريقة أسهل. فثقة مهمة. الثقة، صح. الثقة يعني الثقة عليه، والثقة من نفسه شنو هو يبي أو هي تبي في البروجرام مالهم. واحد من أهم مشاريعك بنظر يعني خلينا نقول المجتمع الكويتي اللي هو فوليوم 1. فوليوم 1 كان من المشاريع الانترستينج المهمة وايد، لأنه صعب إن نخلق شيء في مساحة صغيرة. وأول ما يحق واحد على ذهنه أنه يسوي شيء، بيسوي بار خلفي وبس عشان يستغل المساحة، إنه اسبريسو بار مدور. فاشتغلنا فيه وكان صعب. الخزنات سويناهم بالقعدات عشان ما يبينون، والقعدات كأنها ديوانية. وحتى القعدات الخارجية اللي الحين جددناهم هم خذيناها من نفس الطريقة. وهو فتح لنا باب فوليوم 1 الجديد. وفوليوم 1 الجديد صرنا أكثر على علاقة المقهى
بمنطقة التحميص، أوكي. بالمكتب مالهم، وبغرفة الاجتماعات. كل موقع مفتوح على الثاني، كلهم ترانسبيرنت جلاس، فتحسون ان في conversation بين الاربع اقسام، بس بنفس الوقت في برايفسي الجلاس مسويها. وما قصروا طبعا اصحاب المول ان يسمحون لنا ان نفتح طوفة تصير طوفة خارجية داخلية. أوكي. تشرك اللي برا بداخل، لأن هذا أنا عندي مهم. أنا كثير من مشاريعي يعني أهم يمكن نقطة بالنسبة لي هي فكرة الباوندريز أو الحدود. أحب أسأل نفسي وأسأل الكلاينتس اللي يشتغلون ولا اليوزرز شنو فكرة الحدود. تفاصيل كثيرة يبحث فيها المعماري عزيز خلال مراحل تصميمه لاستكمال التفاصيل اللي تمتاز فيها مشاريعه، والأهم هي الإضاءة. مشاريعك يميزها شيء وايد واضح، الإضاءة. فشلون أنت تفكر بالإضاءة؟ هل أنت اللي قاعد تصممها أو تتعامل مع لايتنج ديزاينرز؟ شلون قاعد تصير كل هالأشياء بحيث أن مشروعك أنا أقول 70-50% منه جماله بإضاءته، والإضاءة شيء وايد مهم إنه يغير المشروع من وإلى. صح. أنا وايد مهتم بالإضاءة، يعني حتى من قبل كنت دائما أفكر بشلون الفرق مثلا بين شلون الصحراء شوية الإضاءة مالتها يونيفورم وقوية، ولما تروحين مثلا غابة شلون يصير في بوكيتس أماكن معينة فيها الإضاءة. انتقل هالأوبسيشن من يعني الأمور الموجودة بالطبيعة إلى التصميم. شنو طبيعي يعني مثلا المكان نفس الأتيليه، الإضاءة مهمة بقوتها هما، لأن المكان مكان شغل، مكان في نتكلم عن مشاريع، نتكلم عن لاينز، نتكلم عن فورميشنز، فغير عن الإضاءة اللي تكون موجودة مثلا في لورنزو ولا فوليوم 1 ولا أي مشروع سويناه. الإضاءة 90% أنا أصممها، 90% من المشاريع. بعض الفيكستشرز نفس مثلا هذا الفيكستشر الحركة مالته صعبة، فلا هذا يكون من برا، لأن المسألة يبي لها مصانع. فإحنا حتى لو قدرنا نصنع شيء معين، وإحنا وايد نحاول أكثر ما نقدر، إذا كان ثلاجات ولا كان فرنتشر ولا كان إضاءة، دائما نحاول ان ندز عجله حتى الصناعات اللي دار مدارنا، انه مو احنا بروحنا، يعني لان احنا ما نتطور بروحنا، نتطور مع نفس ما قلت لك الهرم الموجود. فنحاول ان نطور فيهم ونوصل حق يعني الديتيلز اللي احنا نبيها. المساله مو سهله، صعبه، بس يعني الحمد لله قاعد نوصل عند وايد اشياء احنا بنستغرب منها ان نوصل لها. بس هم في أشياء لها علاقة لازم نرجع حق مختصين إضاءة، ناخذ رأيهم بأشياء معينة. بس بالمطلق أتوقع إحنا زينين في المكتب عندنا أن نصمم الإضاءة وننفذها في المشاريع. فأغلبية مشاريعنا إحنا نسوي الإضاءة. حلو. قول لنا عن قصة الأتيليه هذا اللي هو أول ما نبطل الباب مفاجأة، لأن إحنا قاعدين بعمارة تختلف تماماً عن الروح اللي ندخلها هني. صح. نفس ما قلت الأتيليه كان من بيوت الخالد، وهالبيوت أنا عجبوني لأن من بنين من الأرلي سبعينات تقريباً، أوائل السبعينات. كانت ستيتمنت أن أنا أرجع مرة ثانية حق هالسبيس وأجدده. فمثلاً الدرايش كبرناهم، مكتبة خلقناها حطيناها بالحوش، أشياء بسيطة تسوونها تغير. الفكرة الأساسية مالت المكتب إنه هو الحين هالطاولة اللي قاعدين عليها تعتبر هي العمود الفقري مال السبيس، وهي المكان اللي إحنا كلنا نشتغل عليه. إحنا تقريباً 3 إلى 5 أشخاص على حسب الفترة اللي إحنا قاعد نشتغل فيها. وهذه الطاولة اللي فيها الشغل وفيها كل التمديدات الكهربائية والإنترنت والتليفونز وكل شيء، قاعدة على بيس من طاولة قديمة من السبعينات. فمن الطاولة تعبر عن حتى الفكرة الكبيرة اللي هي شلون إحنا دخلنا في سبيس قديم. وأتوقع كل المكتب تقريبا يعبر عن هالشيء. والعمود الفقري يوديكم عند الصالة، هذا المكان اللي نقعد فيه لما أول ما قابل العميل.
إذا صار الشيء ست نقعد في مكان الاجتماعات، هني لما نصير أكثر نتكلم عن رسومات، عن ديتيلز، عن أمور أكثر جدية. المكتب تم اختياره من معهد العالم العربي في باريس ومهرجان البندقية للعمارة، اختاروا the best upcoming 14 young Arab architects. فمن ضمن هال 14 معماري تم اختياري، وعرضوا شغلنا في باريس على هالمشروع في الانيفرساري 25 وفي فينيس. آخر سؤال، شاركت دوليا بمشاركات عديدة، زين مشاركتك الدولية شنو أثرت على وجودك محليا بالكويت؟ دائما الواحد لما يشارك برا ويرجع داخل تعلمين عينك وفكرك إن يتعرف على أشياء ثانية، إن المعايير تختلف من مكان لمكان. جدد فيه شوية أشياء أنا أعتبر، وأحس الواحد حتى اللي يسافر سفرة بسيطة صح يغير نفسه. يعني أنا مستمتع أن أنا معماري بالكويت وبالخليج، وقاعد نسوي أشياء حلوة وإن شاء الله مكملين، بس أن هم المشاركات الخارجية مهمة بالنسبة لنا.